تفضلي مادموزيل. تفضلي مادموزيل. صباح الخير سي ريفا، راني فرحانة اللي جيتك. مرحبا بك، الله يسلمك. نقدر ندير سيلفي معك ونحطهم story؟ Bien sûr, avec plaisir، هذا الشيء شرفني. صباح الخير عليكم. كيما راكم تشوفوا رانا مع l'astrologue الكبير تاعنا سي ريفا. كيما راكم تشوفوا الشهادات من اكبر المعاهد في l'astrologie، ولا واش قال سي ريفا؟ هاد الشهادات مفخرة ليك كيما مفخرة ليك. والله في الحقيقة احنا ماذا بنا الاشياء هذه والعلوم هذه اللي تعلمناها نسلموها للاجيال القادمة، وهكذا يقدروا يقولوا علينا باللي احنا سلمنا المشعل للشباب. سي ريفا، تقدر تحكي لنا اكثر على هاد الشهادات؟ اكيد. حبسي التصوير، قلت لك حبسي التصوير. راك حابها تحبس التصوير؟ ها؟ علاه؟ فخاطر انت كذاب. واش كاين؟ اش كاين؟ ها؟ واش صرا؟ واش صرا؟ وشنو هذا؟ شنو هذا؟ دوك تفهموا شنو هذا. هاد la vidéo رايحين نحطوها في الانترنت باش نفضحوك. علاه؟ وهاد les diplômes اللي راك تشوف فيهم كامل مزورين حطوهم تاني. علاه؟ صبر برك شوية، وما عندك حتى علاقة ب l'astrologie وما تفهم فيها حتى شيء. والحاجة الثانية، نحكمو سي ادريس بوعلام ونحكوا له واش تكون انت، وعلى بالك واش راح يصرى فيك، رايح تتحاوز. والحاجة الثالثة شوية واعرة، نروحوا la police نشتكو بك. أيو.